السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. وكي دايرين مع سيدنا رمضان؟ نتمنى يعني نلقاكم بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. جبت لكم البنات هاد الفطائر كيجيو زوينين وهشاش وبمقادير بسيطة. شوفوا كيفاش كيجيو من الداخل، يعني وطريقه سهلة البنات، تبعوا معايا غير المقادير والطريقة ديال التحضير. وديما كنجيب لكم حاجة سهلة وبسيطة البنات، ما كنجيبش لكم شي حاجة اللي صعيبة، يعني شي حاجة اللي متواجدة في كل منزل، ما فيهاش شي حاجة صعيبة. كيف ما كتشوفوا البنات، كنحتاجوا هنايا جوج كيسان ديال الماء دافي البنات، يكون جاي الغليان وبيضه، ما كنحتاجوهاش كاملة، كناخذوا غير البياض ديالها، وخماره ومعلقة ديال السنيده ومعلقة ديال الخميره ديال الخبز ومعلقة صغيرة ديال الملحة. صافي، هادشي اللي كنحتاجو. كناخذوا هنا جوج كيسان كبار ديال الماء دافي. صافي، كنديروا الكاس الاول والكاس الثاني كما كتشوفوا. شوفوا البنات راه طالع منه البخار، يعني راه الماء جاي الغليان، ما يكونش البنات دافي بزاف باش كتذوب لينا هذيك الخميره. صافي، كنديروا ديك الخميره والسنيده والمليحه، كنخلطوا مزيان هكا حتى كتذوب لينا هذيك الخميره والسنيده. صافي، كنبقاو نخلطوا هكا كلشي مزيان. كيجيو البنات ساهلين وخفاف وما فيهمش شي حاجة اللي صعيبة، غير جربوهم وخليو ليا في الكومونتيرات وما تنساونيش بالاشتراك، الله يسهل عليكم. هنا البنات نسيت ما قلتش لكم، واحد نصف كاس ديال الزيت ما ذكرتوش لكم في الاول، غير نسيتو. هنا كنحتاجو كيف ما قلت لكم غير البياض، كنحتفظوا بالصفار. صافي، ما غنديروش البنات البياض في الاول حيت الماء كيكون سخون بزاف باش ما يتجمعش لكم هذاك البياض، حتى كنبردوه مزيان عاد كنزيدوه هذاك البياض. صافي، هنايا كنديرو جوج معالق ديال الدقيق وكنديرو خمارة. صافي، كنخلطو كلشي مزيان. هادشي اللي كنحتاجو البنات، راه ما كنديرش الحليب، كاين اللي كدير الحليب، كله اختيار ديالها. انا كنجيب لكم شي حاجة اللي ساهله وبسيطة، يعني كاين بعض المرات كاين الحليب، شي وحده ما كيكونش عندها مثلا هكا الحليب، ما كاينلاش دير غير هكا الماء دافي وراه كتجي زوينة بحال دايرة فيها الحليب. صافي، كنحيدو داك الخلاط اليدوي وكنكتفيو بايدينا باش كنحسوا بالقوام فين وصل. صافي، كما قلت لكم البنات كنبقى نجمع هاد العجين. صافي، كنجمعها بهاد الطريقة، تكون العجينة البنات خفيفة ما تكونش قاصحة، تكون كتلصق باش تصدق معاكم العجينة. الا ما كانتش خفيفة راه كتجيكم العجينة قاصحة وهاد الفطائر ما يجيكمش زوين. صافي، هنايا البنات دلكتها مزيان هكايا واحد شوية، 5 دقائق البنات هكا تقريبا وانا كندلك فيها حتى بدات كطرطق. صافي، هنا هكايا بشوية ديال الزيت. صافي، وغنديرها البنات دابا في بلاستيكه وغنخليها ترتاح. صافي، غنخليها هنا كترتاح وغادا ندوز البنات نوجد ديك الحشوه. الحشوه البنات عندنا هنايا فيها غير الكفتة والزيتون والفلفله وبصله مشلضه. صافي، والعطريه البنات ما درتش انا vermicelle. صافي، هادشي اللي درت. صافي، والعجينه كورتها البنات هكاك كويرات وخليتهم ثاني يرتاحوا بالما بردت ليا ديك الحشوه. صافي البنات، وكنسير كنورق هكا في العجينة وكندير شوية ديال الدقيق. راه انا ما درتش جوج دقائق البنات، مع العجينة كتلصق ليكم. صافي، كناخذوا هاد القطاعه البنات ديال البيتزا وكنديروه هكا شرائط، ما كنوصلوهمش البنات حتى للراس، غير شوية. نتمنى تكون الصورة واضحة لكم. صافي، نتوما البنات كتشكلوا ديك الساعة اللي بغيتو. انا عطيتكم العجينة شنو كديروا فيها وانتم لكم الاختيار. كديروهم دايرين، كديروهم مستطيل، كديروهم نتوما، كيبقى لكم الاختيار، كديروهم كيف ما بغيتو. انا درت لهم هاد الطريقة وغندير لهم واحد الطريقة اخرى على شكل بابيون. صافي، كنديرهم هكا وكندور، بغيتهم تسدوهم البنات هكا بهاد الطريقة. هكا كتسدوهم كيجيو دايرين، ما بغيتوش تسدوهم كتخليوهم محلولين. صافي غنحطهم دابا في الطاوه اللي غتدخل الفرن. نعاود معكم واحدة اخرى. نتمنى البنات تدخلوا عندي وتشاركوا معايا في القناة، الله يسهل عليكم. صافي كنديروا البنات، كنديروا حتى هذوك الجوانب باش ما كتجيناش العجينة خاوية من الجناب، كنعمروا كل شيء. صافي كنسدو بهذه الطريقة. دابا البنات غنوريكم طريقه اخرى اللي بغى يديرها يديرها. انا درتهم على حساب بنتي، كنسدي معاها المدرسة، كنصايبهم لها هكايا، كنشكلهم لها بهذه الطريقة باش يعني كيعجبوها وكتاكلهم في نفس الوقت، منها يعني كتجي عاطيه منظر زوين على شكل بابيو، منها كتاكلهم. ديرهم هكا لوليداتكم راه غيعجبوهم. صافي كنقطع العجينة بهذه الطريقة، كنحط شوية ديال الحشوه تما وشوية تما. صافي كنسد بها الطريقة نتوما، كندور هذيك الوسط كتجي بهذا الشكل. شوفوا البنات كتجي على شكل بابيو. صافي كنبرك عليهم هكايا بالفورشيط من الجناب باش ما يتحلوش. صافي غنعاود نصايب معكم واحدة اخرى. ضروري بنات من الدقيق، الدقيق واخا ديروه ما تخافوش منه، الدقيق ما تخافوش منه واخا ديروه راه ما كيبقاش في العجينة. صافي كنورقوها هكا مزيان، كنديروا واحد الشرطة الفوق والتحت كنديروا جوج. هانتوما شوف، نتمنى تكون الصورة واضحة لكم. شوف كيفاش كتجي. درتها البنات الله الا بنتي عجباتها وداتها للمدرسة، وقالت لي البنات اللي معاها في المدرسة عجبتهم، و قالت لهم شوفوا جبت بابيو ودارتها حطتها هنايا حدا شعرها وقالت لهم ها هي صايبتها ليا ماما وكلاتها. قلت لها كليتيها؟ قالت لي كليتها، وطوقت منهم صحاباتها نيت في المدرسة. كيجيو زوينين البنات، علاش لا تجربوهم ديروهم لبنياتكم هكايا، ديوهم معاهم في المدرسة. صافي هنايا هادوك اللي درتهم البنات خليتهم هكا محلولين، وشي وحدين درتهم هكا دايرين، ودوك البابيو. صافي هنا كناخدو داك الصفار ديال البيض اللي احتفظت به، كنزيد ليه شوية الصوص صوجا وكندهنهم هكا. هذيك الصوص صوجا مع البيض كتعطيهم البنات واحد ال brillant كيجي زوين في اي حاجة درتوها. شوفوا كيفاش كيجيو ما شاء الله، كيبانوا بحال طايبين وانا باقا كاع ما دخلتهم الفران. صافي كنرشهم هكايا بشوية ديال الزنجلان. صافي غندخلهم البنات الفران يطيبوا. الفران يكون البنات يعني شاعل من قبل، يكون سخون باش ملي كتدخلهم كيتنفخوا كيجيو زوينين. صافي هما كيف ما شفتوا كملتهم كاملين. هانتي اختي راه خرجوا ليا تبارك الله. هانتي دابا غندخلهم الفران. ايوا صافي اختي هادو هما الفطائر ديالي، هما بالمعد ما طابو. شوفوا كيفاش كيجيو خفاف العجينة البنات وهشيشه. هانتوما شوفوا كتجي زوينة وكتجي رطبه، وديك الحشوه كتجي فيهم لذيذة البنات. شوفوا كيفاش شحال رطبين. جربوا غير شي راه بلا حليب بلا زبدة بلا حتى شي حاجة، وداك الحشوه كتجي فيهم من الداخل زوينة وكيجيو خفاف. كنتمنى يعجبوكم وجربوهم، واللي جربتهم تخلي لي البنات commentaire، راه كنقرا جميع الكومونتيرات. وبسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.